بسم الله الرحمن الرحيم، على بركة الله. غتشوفوا معنا تحضير ديال العصير ديال السكينجبير. غنحتاجو هنا عندنا واحد 100 غرام ديال السكينجبير خضر، عندنا نص حامضه، وعندنا واحد زلافه صغيره ديال سنيده. بعد ما كنقشروا هاد الطريف ديال السكينجبير كنحكوه في الحكاكه وكنوضعوه في مولينكس، وكنوضعوا معاه داك العصير ديال الحامض، وكنضيفوا ليه واحد يطرو تقريبا يطرو وربع ديال الماء، وكنديروا معاه واحد الملعقه ديال السيرود الحامض اللي كنت عطيتكم، وكنحصلوا لهاد العصير. كيجي منعش وبارد، كيجي لذيذ بزاف، كنتمنى تجربوه وبصحه وراحه.